وبنينكم قلبي تقطعون تهدون حيلي من تلوجون يا ثمرة فادي ما تحجون أنا مدري بعد احليش تريدون بعيونكم لي تديرون تشعبون قلبي من تونون يا ابني يا جاسي جيت اشيم وبدمع حي سجروح جسمه دق عد يمن لا ضلتم ظل قلبي يا ابني حب يمه يا الحنتك من فياض دمك ينفد وروح عنك وليمه سيدي هل من رخصة؟ أخي أنت العلامة من عسكري، فإذا غدوت يؤول جمعنا إلى الشتات وتنبعث عمارتنا إلى الخراب. فداك روح أخيك، لقد ضاق صدري من حياة الدنيا وأريد أخذ الثأر من هؤلاء المنافقين. فاطلب لهؤلاء الأطفال قليلا من المال. يا عمر بن سعد، هذا الحسين بن بنت رسول الله يقول لكم إنكم قتلتم أصحابه وإخوته وبني عمه وبقي فريدا مع أولاده وعياله وهم عطاشا، قد أحرق الظمأ قلوبهم، فاسقوهم شربة من الماء، لأن أولاده وأطفاله قد وصلوا إلى الهلاك. يا ابن أبي تراب، قل لأخيك لو كان كل وجه الأرض ماء وهو تحت أيدينا ما سقيناكم منه قطرة حتى تدخلوا في بيعة يزيد. أرهب الموت إذا الموت رقى حتى أوارى في المصاليت لقى، إني أنا العباس أغدو بالسقى ولا أخاف الشر يوم الملتقى. Oh.
يا نفس من بعد الحسين هولي، وبعده لا كنت أن تكوني. هذا الحسين شارب المنون، وتشربين بارد المعين. هيهات، ما هذا فعال ديني، ولا فعال صادق اليقين. والله إن قطعتمو يميني، إني أحامي أبدا عن ديني وعن إمام صادق اليقين، نجل النبي الطاهر الأمين. يا نفس لا تخشي من الكفار، وابشري برحمة الجبار. قد قطعوا ببغيهم يساري، فاصلهم يا رب حر النار. يا أخي أدرك أخاك، أخي الآن كسر ظهري وقلت حيلتي وشوت بي عدوي. أبتا، هل لك علم بعمي العباس؟ يا بنتا، إن عمك قتل. أبا عبد الله، أراك رجعت وحيدا فريدا. أين ابن والدي؟ أين أخي أبو الفضل العباس؟ عظم الله لك الأجر بأخيك أبي الفضل. وعباسا نايم يا بادي اختك ومندوب فوق النهار ويبكي تركي الجوب ويل على صاحب العام وعلى الرماك بسهام محدود بالعين يسال يا شام يا هل من باب يذب عن حرم رسول الله؟ هل من موحد يخاف الله فينا؟ هل من مغيث يرجو الله في إغاثتنا؟ أخي ناوليني ولدي الرضيع لأودعه.